هيني انت مسكوك. والله شكلي حاجي ساعدك بالسيارة. يلا السلام عليكم. انا عم سوق. جيتك. روح. لا. اوف طقعت براسه الحديدة. لا. طيب هلا مصوبين على راسي والله حيفجروا راسي يا معلم. لك انا موجود، شلون يصوبوا على راسك؟ بنت اللي ماسكتني. لا اله الا الله. لا اله الا الله. بنت تخليني احط ايدي على راسي. معها تليفون هاي. مربع مربع مربع. فلوت. هروب هروب، انا اللي هيك لك اياهم. روح. هي تلحسوا رجلي الاثنين. حلو. هيا شو هذا؟ هيو. هذا معصب على الاخير شايف. ليك شو بهيمة يا الله، شو بهيمة. ابهم ولد ممكن اشوفه بهالحياة انت. يلا روح. بدي ليه انت واقف ورا ورا؟ شو؟ ليش واقفينك ورا؟ هون كنت واقف؟ شو بيعرفني؟ يلا هلا اول شيء اوقف تدفق الوقود، اوقف تدفق الوقود. هي انا اوقف تدفق الوقود. هي اوقفنا تدفق الوقود. احضر سجل ايميلي. هذا هاي شنو هاي؟ هاي سجل ايميلي، خذه. هذا اللي قدامك خذه. خذه واعطيه اياها. خدامين عند اللي خلفها ما احنا. وين هي اصلا؟ تعال. لا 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 لسه لا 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 بلاها بلاها بلاها، امشي امشي. طيب شو هاي؟ ايش هاي؟ ما في داعي لا. boat هيرج. خلاص امشي، ما في داعي لا. خلاص حاج تحكي هاي. بعدين نفتح الباب هون. وينها هاي؟ وينها؟ انا عند الطيارة يا زلمة، عند الطيارة. حاطين لك وين اعطي السجل. ليك جوات الطيارة يا زلمة. احول انت، احول عبود، لا تخليني ابلش فيك. عم نصور يا عبود، لا تخليني ابلش فيك. ما ليه قاعدين لي هيك؟ بفكر حالها راكبة بدنا نطير يا زلمة، بدنا نطير. جاهز انت للهبوط المظلي؟ طب لا تضلها تتفلسف، تحكي ما بقدر اطير والباب مسكر، تقدري تطيري. ايه. يلا تعال عاد تنهك. death fuel house hose، شو هاي؟ death fuel hose. خلص فوت لهون وخلص. هينا هاي هي ال intro. لا والله لازم نساوي شيء بس. شو هاي death fuel hose؟ نقيم تبع شو اسمه هاي؟ طب ليه نزلتني؟ خلص. Vincent, get in. Enter plane. Vincent, get in. Enter plane. ما هو انا رجعت قلبت. المهم هلا هون محل ما كانوا دائما يفوتونا على القصة وهيك ومدري شو، يقعدوا يلعبوا لنا قلبنا، وكانت بالمستقبل مش شو. هلا حنكون عن جد واحنا مش فاهمين اشي كنا. هلا عن جد رح جوا الطيارة. طيب هسا تذكير يا اخوان، احنا هسه رايحين على المكسيك صح؟ اي yep، على المكسيك عند هارفي عشان نقضي عليه، نسلم عليه. ان شاء الله يكون معذب حاله. حشران لاعبي. You nervous? متوتر؟ No. لا. You? انت؟ A little bit. شوي. Just enough to keep me focused. بس مشان نكون مركز يعني. That's good. خلينا خلينا نركز بس يعني. عندي الموضوع. طب لهسه ما طلع لي شنب انا؟ صارك صغير. طالع لك سالف بس مو سلف، مو شنب. سالف مش كامل. I've been thinking about your situation with your wife. شكرا للمترجم. لازم دائما كل حلقة يعذب حاله المترجم تبعه. لازم يعمل intro. لازم يحط بصمة. You should write her a letter. What? Look. عم بيحكي له عن وضعه هو ومرته. انا مالي ومال مرتك يا زلمة، قلقان فيك وفي مرتك انا يا وسام، قلقان في مشاكلكم حلوها بالدار. لك ايه لا بيعرف. I'm just saying that writing a letter really. خلاص كلام بلا طعم يا شباب. I mean, اخباركم؟ Of course, it's up to you. اهم شيء ال lip sync يا وسام، انه مبين زي كانه هو اللي بيحكي. سبحان الله. لكن اذا بصير بتقرا شفايفه خلص. واقعية يعني، بدي العب وانا بدون سماعة. Yeah, well, I'm not really the writing type. Yeah, I mean, it was just an idea. It's just. يا اخي خلاص. I'm really happy for you. يا زلمة baby وما baby، رايحين تقتلوا واحد تقول له ال baby. هذيك حتتفلسف هسه. شوف شوف ها اكابر، طلعت اكابر، ما تفلسفت. هلا جاهز انت؟ بدنا ننط من الطيارة. فكرت بدنا ننط بالباراشوت بالمظلة. شكلها هي لتكون عندي الموضوع احسن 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 ما كنا. ايش كان الخيار الثاني؟ والله ما ادري. Ready to jump يا عبود. معطينا الاسلحة. I am ready my brother. Let's go. اسلحتنا ما استخدمناها يا وسام قبل صح؟ لا لا بس جربناهم. قاعد عم يشرح له كيف. Which one do I pull? This one? Yeah, that one. هي مشان يقدر يفتح المظلة يعني. I'm gonna regret this. بتعرفوا انتم خبراء مظليين، بعرفكم. يلا روح. يلا روح انت اول. انت اول، ليك حاطين اشارة عندك. ولا مع بعض. ليه عندي بترمش هاي انا كانت عم ترمش. يا كلب. خنزير طلع فينسنت. لا اله الا الله. جيتك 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 جيتك. قم بالنزول الى نقطة الهبوط. شايف هاي النقطة الصفراء؟ روح عليها. هو هيك. لا عم نلعب ببجي. خلص افتح الباراشوت. لا لا هن بده يقولوا لنا افتح الباراشوت. المفروض انه هن يقولوا لنا لسه. انا هنزل على البحر عشان ما اموتش. اسحب المظلة. اسحب. خليها شوي بس شوي. ما تبعك شكله ما عم يشغل تبعه. جيتك جيتك عبود. الا جيتك انقذ ليو. حاطيني. شلحها شلحها. تعال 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 لي. قرب لعندي قرب لعندي. عيني بمشي بمشي. كبسها كبسها كبس الزر هذا ال R2 مدري شو هو. تعال لي موضوعك عندي. خلص عندي الموضوع يا عبود لا تخاف. وين صرنا نحن؟ ها حلو ذي. لا بعيدين. ما بسببك يا زلمة، بسببك ما بتعرف تفتح مظلة. شوف شوف كيف متشنقل فيك. حاجة تخاف يا زلمة. التيس بدل ما يسحب الهاية فتحها. طالع لك هذا يا عبود التيس مثلك. والله تيس زي الحكي. بنوصل اليوم في تسريع شي شغلة، شفت قصة عاملة حركة يا زلمة. خلص اتركني خليني اوصل على السريع. قد ما بصرخ لاعبي وجعوا ايديه تبعك. ما حنوصل. طيب يا عبود هيك ما حنوصل. لا تقول لي حنعيد. لا لا تقول. طيب شلون صرنا على البحر؟ ولا هي من القصة ولا شو النظام؟ لا يلا واخيرا واخيرا وصلنا. توفينا طبعا. صار له اسبوع، صار له من امبارح وسام، من رمضان اللي فات وسام بنزل. اخيرا. الحمد لله الحمد لله. فلته فلته يا اخي، صار له من الصبح عم يبكي. فلته خليه يموت. قربت قربت لاعبي. خلينا نخلص منه يا اخي. That was the last time I listened to your fucking ideas. Take it easy. You're still alive, Take it easy. شو الفكرة اللي كانت الثانية يا وسام؟ انه ننزل بالطيارة، نهبط بالطيارة بس نكون بعاد. بالله. You think Harvey still got the diamond? I do. What makes you so sure about that? عم نحكي عم نحكي على الجوهرة، ما في شيء مهم. امشي لك يا عبود امشي. I still don't get how the hell you pull that off. بود. I'm actually good at what I do. ليه دائما انا اللي برفعك؟ طب يعني كلب انا؟ ليش دائما انا اللي طب ارفعك هيك؟ انت الصغير يا عبود. شو تخبطت علي يا وسام يعني؟ خلاص اتركه وامشي، اتركه وامشي يا زلمة، اتركه وامشي يا زلمة، ناقصنا احنا واحد يتبشبش. تقدر تمسك حالك بدوني. ناقصنا واحد يتبشبش طول الوقت على الطريق. راح. okay وين نروح هسه؟ هو الحلو هم في بيته بالغابة. هذا هو؟ لا لا, لا. فورا بدك تطلع وشك. شكلنا بدنا نشتبك. اعطونا هيك يا زلمة. نشتبك والله شكلنا يا عبود هلا. روح روح انت من هنيك، فرلهم. شو اسمه؟ افترلهم. ايوه حطلق. لا لا يلا جاهز؟ انا استنى وسام. لا okay جاهز. طخ اللي على اليمين على اليسار. ايوه واحد اثنين ثلاثة. استنى ثلاثة. ايوه فهمت عليك. اخ ما بيموت من طلقة. هي قتلت واحد انا. رولد رولد بال R. حلو. قتلت واحد. طلع الشوتر اللي جواتك يا عبود. لعبتي. والله لازم جبت sniper يا وسام. انا عارفان هيك الوضع حيكون. نبش عليهم نبش. aim ي سيء انا. انت دائما aim ك سيء يا عبود. طلع. لا السلاح برج. يلا روح روح تدحرج. هي قتلت هذاك اللي قفصك. روح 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 روح. من هون انت صح؟ يلا. اعطيه واحدة هيك 360 يا عبود من عندك. بس عندي الموضوع بس اصبر، بدي اخذ ال AKM تبعه. هي هي. اوه هو بتدحرج كمان. كيف تاخذ ال AKM؟ I think that's all of them. خلص قال لك انه هذا هذول كلهم. تعال نشوف فينا ناخذ شيء من سلاحه؟ لا ما فينا، هون معهم. اختفى اصلا. يلا خلص خلينا نطلع نكمل مشوارنا. حرام. يلا انا التحكم عندي في ال gear بيض. يلا في اشتباك ثاني هلا هون كمان. شو عم تطوس يا زلمه بتفضحنا؟ تعال يلا تعال. طب عندي okay يلا. طيب هاي مقرهم صح ولا هو مش هون؟ ما بظن انه يوصلون عليه بهالسرعة، يعني لازم نقتحم شوي بظن. sniper. يلا خلينا نروح لهنيك ونغدره. لا هذا معصب شكله، شكله معصب على الاخر. Grizzly inspired. ما شكله يا حجي، طول لي بالك عشان ما اقنصك من هون. هلا شو ال sniper اللي مالوش ولا طلقة؟ ما بينزع معه. روح روح. اكلت رصاصة. شو هذا؟ من هون عم يضرب. بخرج بخرج. حلوة دي. شو في عندك طريق؟ لا هاي بتدخله بتدخله انت. طب ما عم يخلوني فوت انا. هلا خلوني. روح عبود روح. لا عم يقوص هذا، شلون شايفنا طيب؟ بخرج بخرج. ما ادري بفكر حاله بيلعب Valorant. ما بهاك. شو هون؟ اطلع. مو من هون، بدنا نكمل من هون شكلنا. تعال تعال. طب وانا okay انت موه له، موه له فوق. شلون موه له فوق يعني؟ عندي الموضوع وسام. موه له موه له. طب تعال معي يا اخي، ما عرفت انا حاسس. لا عبود. بدي فكرت انه لازم نموه له. إيه؟ فكرت لازم نموه له يا وسام. انا في طريق من فوق، في طريق من فوق يا عبود. طيب ما فكرت انه انت تروح من فوق وانا هيك، تعرف التهويشه؟ انت كل شيء الا تشغل مخك. سبقتك كثير انا على فكرة، لك لا تقوص علي، ما تستفيد ما تستفيد، روح كمل. سبقتك كثير انا. عندي موضوع عم يقوص علي. حستناك هون انا. اخ والله كان نتفني. لا لا كنت قريب. يلا روح. شد شد. يلا روح روح. شد. افتح له الباب. لك هذا بتاع الباب انت. طب ليه حاطينه؟ مستحيل حاطينه هيك. بلا بلا حاطينه هيك يا اخي. هسه شوف كيف حنرجع له. ليك ليك وين صار. هيا صار عندي. اخ وقعت. اوقف القناص. شفت انه مش حاطينه هيك يا وسام، لازم انك هلا قتلته انا، مشي حال. هلا اطلع انت. شفت كيف؟ مش حاطينه هيك. الحلو. هاي عندي عالم. عندي الموضوع صار معي sniper. الله على ال sniper. اخ حلوة دي. نزلت واحد knock. حلوة دي. شو ال sniper البيضاء؟ نزلت الثاني knock. حلوة دي. ارجيني في عالم كمان، ليكو في عالم جاي من فوق يا عبود. حلوة دي. نزلته knock. تعال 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 headshot. يا اخي شلون مو برصاصات يعني موتا؟ لو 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 لو. خد cover خد cover، اجاك واحد اجاك واحد. انت وينك؟ مو هذا انت؟ انت هون. طلع لي راسك يا اخي، انت تعال تعال، انت مطلع لي راسك هذا. شو ال sniper البيض هذا؟ شو بيعرفني يا زلمة؟ خالصين. وينه؟ ارجيني خليه يبين بس. ما في ما في حدا. فيني احط scope مرة ثانية. ما في حدا. طيب انا ليش ما عم يخلوني فلت؟ معناته يجي حدا المفروض. More are coming. More are coming. ناحي اجوا. يا اخي ال sniper هي فيها مشاكل. حلو. انا برولد، انا برولد. وسام في واحد فوق، في واحد فوق على اليسار، هذا شقني على اليسار. ايوه خالص. لا مو خالص يا اخي. شو ال sniper هي ما بتقتله برصاصة واحدة؟ انت aim ك سيء. يا اخي هو ما عم يصاب الا ما خلص. انا اللي شلته. انت شلته؟ Vincent, cover me. Cover me. انا اللي لازم cover you. طيب ما انت فينسن يا تيس. تذكرت. تعال انت يا زلمة تعال. مكمبر لي هنيك تركي. لو اني ال sniper بس. انت بالرشاش ما عم تعرف تصيب. يا عالم. لا تعال انت يا اخي ما عم يموت هذا. هاي صوت واحد. وينهم؟ هذا في واحد فوق مكان عماد ذاك انت اللي زعجك. يا اخي sniper هون بيض. اوه شقني، في واحد شقني يا وسام فوق. قتلتهم في فوق. اكثر من واحد في فوق يا وسام. واحد بس فوق خالصين ليك وطلعوني من على ال sniper. اولي حاجتك. خالص ال sniper. في شيء ثاني هون ولا فيني ارجع امسك ال sniper ولا ما فيني؟ فيني بس انه على الفاضي. طب ماشي فلتها خلاص فلتها. فلت sniper حجي. اصبر اصبر طخني بالله. ما حاط لي X عليك. طب يلا خلاص ما عاد بدي sniper حجي. اصبر بجوز لازم اروح لمنطقة انا اكفرك ولا ما ادري شو. ما خلاص. بدي مساعدة تعال. طب تعال عندي انت، ما عاد تخلوني اطلع. قلتشت كبست كل شيء ما عاد تخلوني اطلع. اكبس اي click يمين حاجة. كبست كل زرقاء مشي حال. ما تركت زر ما كبست مشي حال. ما ادري. طيب يلا يلا. منين طريقنا؟ من هون لازم اجيك يمكن. انت وينك؟ Come on Vincent, help me out over here. I am coming Leo. Come on Vincent. لك خلاص حاجة يا زلمة جيتك. ضلك كبس. انا بخليه يحكي. لما تذكر لما كانوا يحمموك وقلت لي بيطلع لي حرف G، هو طلب مساعدة كان. شو؟ اخ دعست على ايدي يا تيس. روح روح. What have you, huh? اعطوني sniper. Wow. I didn't know Mexico. حياته مش شايف الدنيا هاد ولا شو وضعه؟ مسلك تبعك مسلك وين؟ قول لهم قول لهم هينا جايينكم. جهزوا حالكم جايين. Vincent, help me out. I need. حاج طلعي يا زلمة لسه help me و help me مثل الولد الصغير اللي بده مصاصة. Wait, wait. طلعت الجاكيت تبعي ملزق تلزيق. طيب. تعال. تجسس تجسس وسام، تجسس تجسس. يلا روح روح. لا تقتل حدا يطخ، okay؟ ما بعرف اذا بيمشي حال الحركة اللي عم تفكر فيها انت، بس انه بنحاول. بيمشي بيمشي بيمشي. روح جيبه لهاد لنشوف اذا مشي حاله هاد معناتها بيمشي حاله. yep هي اللي. طيب تمام، معناتها خلينا نفوت عليهم هيك. تجسس تجسس. اوه دير بالك دير بالك تنكشف. تعال تعال، لا شافوني. يا شافوك واحد من الاثنين. وسام ما بتعرف تتخبى انت. عم باكل طخ. بلعت بلعت انا، طلع health ي كيف صار. هذا انت. لا هذاك مو انت، ليش محط عليه اشارة حمراء طيب؟ بترجع بت heal انت يا عبود. بعرف. انت هذا مات، تعال انت تعال تعال. انت هاي في واحد على. جيب لي اللي فوق، حاول جيب لي اللي فوق. حجيبه حجيبه. عندي موضوعك. خلصين؟ خلص راحت فلش كلهم. بس تجسس يا وسام تجسس. في صوت هذا عالم عم تحكي يا اخي. ليكو ليكو في واحد اشارة ورانا. لا لا هذا هسه طلع، هاي طلعوا قدامنا والله. خالص اللي ورانا. وين العالم؟ الله انحصرنا مثل الدودة ولا؟ لا بس هدول اللي قدام. يلا امسك وراهم. حمسك على اليسار انا. اخ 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 اخ. في واحد جوا هذا حفوت امر عليك يا وحش. خالصين كمل يلا كمل. ايمي مسطرة ايمي مسطرة. انت وحش. في عالم كثير هون. اوف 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 يا عبدو. خرج خرجهم خرجهم، في واحد فوق، صيد الفوق وسام، او انا بشيله انا بشيله. لا صرت له انا عبود. لو لا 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 عندي عندي. خليه بس ي heal شوي. هي هي يا اخي ال M16 بيض. تعال طل نبلي راسك، بقول لك نبلي راسك. حلوة دي والله. aim assist عندي انا قطعة. لك علي الطرباش ما صارت. افتح الباب ولك. طب الطريق يكون مو من هون. هاي من فوق، من فوق، من فوق، هون هون. طب بركي من تحت، وين من هون؟ يلا. اوه هاي سيارتنا ولا لا؟ يعني شبهها. يا اخي انت كل ما تشوف سيارة تقول سيارتنا. طيب في نقطة بعيدة يا وسام، شايفها؟ لا. طلع عندي. وين؟ عندي عندي، طلع عندي. طلع تحت تحت عندك. ديك النقطة. ايوه. ما بعرف انا مو طالع عندك، هي glitch عندك يمكن. يلا المهم. طب وين نروح؟ الطريق من هون شكله ولا؟ والله حاسس هذاك عدو ضايل يا وسام. العدو بضل لونه احمر، انا عندي مو مبين شيء. طيب هذا الطريق ليكون ممكن؟ لا ال sniper، ال sniper. ال sniper. طيب الطريق من وين؟ ما بعرف، تعال من هون. ليك ليك من هون من تحت يمكن، ولا؟ ولا لا هذا محل ما انت جيت ولا؟ اوه ايوه في اشي. نايم قلتش الزبالة. هي محل ما جينا يا زلمة. رجعتنا كل هالطريق على الفاضي. هون شو ال sniper؟ لا دور دور على الطريق. صارت لعبة متاهة. في صوت ناس. هذا قالوا نحن. يا اخي المشي اسرع من الدحبلة. هون هون وسام، انا حاسس عند هذا الباب اللي سكروه اكيد، يعني ليش سكروه؟ طيب ماشي ما عم يفتح. وليه حاطين اصلا درج على اليسار هون؟ اكيد في اشي هون. ناخذ سيارة معقول؟ طيب طيب وين نروح؟ يعني ليه حاطين اصلا درج هون يعني؟ ما دام فيش اشي. ليك ليك تعال هون. بحكي يا اخي ليه حاطين درج هون؟ طيب حطوا لنا اشارة انه من هون. امشي طيب امشي. شو؟ دز. يلا روح روح. طب رفسه بينكسر الباب اللي هون. انا عم قلتش اللعبة عندي على فكرة. ثانية ثانية ثانية. Always a winner. يلا زبط. لا لا امشي خلص تمام. يلا امشي هاي تحت. لسه ماسكين السلاح فمفروض في عالم هيجي. حلو في بدل اسلحة هون. اخيرا فكني فكني من هذا، اعطيني القناص. اخذت هيك ولا؟ لا لا هذا قناص. جرب طيب. semi sniper semi. طيب هذا shotgun شو وضعه؟ والله خذ ال shotgun يا وسام. خايف مرع. عندي موضوع، شوف طخ. والله احسن احسن والله شكله مرتب. روح. هيا اكسر القفل ولا؟ ابعد. yep والله اني لعيب انا. على فكرة دفشته انا بال E كمان. شكله في يا اخي عم تقلتش اللعبة، عم تقلتش اللعبة. عندك شيء؟ لا عم تتحرك بصعوبة عندي انا احيانا، يعني مو دائما. يلا المهم كمل. ليه؟ ما بعرف. روح ادفش. يلا طب قول 1 2 3. 1 2 3. طب يلا. ايه هذا اللي كان عم يحرضه علينا. يا اخي ليه ما معنا يطلع؟ اما اما انا اللي تحت خربطت. ولا خربطت. تعال تعال لك تعال. انت cover me؟ وين you cover me يا زلمه؟ وين you cover me يا اخي؟ I'll cover you. فينسنت انت فينسنت go I cover you. اول. طيب يعني انت cover me. انت اللي حكيت go فينسنت go I cover you. طب يلا روح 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 حكبر. طب شو نسوي هلا؟ انا ما بفهم وين بدي اروح؟ وين ال cover you يا زلمه؟ انا ما شايف لا cover you ولا cover حو. هاي اللي بطخ قاعد بس ما بيجي فيهم طلب. طيب انا شو استفدت هلا؟ رمي، تعالي. قوص عليها، قوص عليها. جاهز؟ طب يلا. فهمت عليك. ارجع ارجع محل شوي انا لو اصبر اصبر. يلا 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 روح عليها يا noob. فكرتك متت. عليك كمان. حلوة دي. يلا روح. انا فكرت لازم اصيدها وهي طايرة. انا هيك فكرت كمان. والله بلعوا. شو هي؟ شنينة غاز محترمة شكلها. والله بلعوا بلعوا. يلا لك روح يا زلمة روح. خشبة خشبة، حسسوني شايلين بيت. اوه مسكناه. هون كان، هون قتل العرب صح؟ انتقام للعرب. يلا وسام يلا. اخ اخ اخ. اي علينا. مرة بيحطوني فوق مرة تحت، ولا انا بتهيألي؟ انت بتهيأ لك. هذا اللي قتلني الكلب. انا ما شايف حدا. ماشي هذا one shot. سلاحك one shot؟ اوه تبعي one shot. شو هذا؟ شو ال shotgun هذا؟ 17 ضربة ضربته. بعيد يا وسام. لك انت شو بدك انت؟ تعال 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 انت. يا اخي شو ال shotgun الفاشل هذا؟ عبود جيب لنا اياها اللي فوق. ايه هذا لعي. وسام شو هذا retard؟ طب معي shotgun يا اخي، انا ضروري معك بدل. shotgun؟ طيب shotgun واحد جنبك ما بتقتله؟ ما شايفه هذا كنت. push push عبود push. 17 ضربة؟ والله one shot ات بنزل يا وسام قاعد. يا زلمة انت اللي خوت shotgun، يا ريت ما رديت عليك، يا ريتني اخذت سلاحك اللي كان معك. قرب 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 عبود، وينك انت؟ تمام. قلت لي هذا اللي فوق يستر ستك. صار لي صايبه 17 ضربة ضربة. نزل نزل. ظل واحد، ظل واحد. بيت عندي عندي. شو ال shotgun؟ نزله one shot. انا اللي نزلته على فكرة. نزله one shot. انا والله انا. لا تحلف. اشوفها طيب، شوفها شوفها بالمونتاج. انا صدقني انا اللي نزلته. اكتبوا لنا بالتعليقات مين نزله. ايوه ايوه اكتبوا لنا بالتعليقات، شفتوني وشفتوا هالنوبات ابو ال shotgun. يلا. لا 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 لا، العكس العكس، انا بساعدك لانه انت shotgun. يلا عرفت شلون؟ طيب ماشي يلا. شو هلا؟ ايش؟ افتح افتح وسام. ما مصر انه مع بعض. هي تلحسوا رجلي الاثنين. حلو. هيا شو هذا؟ هيو. هذا معصب على الاخير شايف. اللي معي مع sniper، عندي الموضوع يا وسام. والله لازم يكون الموضوع عندك، shotgun هون ما بيشتغل معي يمكن. يا اخي طولوا بالكم دول ما معهم مزح على الاخر. اي ايه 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 فجرنا. يا اخي هي موت يا اخي. صرت انا برتقالي لوني، انا ماني مستحكم نوب من مكاني. watch out watch out قال لك، خلاص معناتها انتبه يعني، تخبى هذا بده يرجمنا. انا مكاني هذا لازم اقرب شوي انا. قرب قرب شوي، قرب شوي قال لك. هاي شلت واحد. هذا اللي فوق، حاول شيل اللي فوق اهم شيء. مش مبين معي grenade. watch out يا اخي. هاي اللي فوق شلته. حلو هناك، انا عم بقرب عليهم. هاي في كمان واحد فوق. يا اخي اللعبة ما لها shooter يعني، ما لها مثل العاب ال shooter، واحد يفكرها انه سهلة، بس اللعبة ما لها shooter يعني، ما بتستحكم انك تصيبهم. هي انا طلعت له، طلعت له لهذا. وينك؟ تعال تعال تعال. تعال لي مساوي لي حالك قبضاي. تعال. لا لا يا حمار، لا يا حمار. قتلوه قتلوه. حلوة منك. قتلوه. طب طخه طخه يا هو. في المكتبة حيستشهد والله، شكله في مكان العمل. نرميه من البلكونة وسام. خلونا نعذبه قبل ما نخلص يا اخوان، بالله عليكم. يا رب يطلبوا منا نعذبه. Don't even think about it. Slide it over. نزلوا سلاحك على السريع. ليكو من ذهب كمان. شو ال easy هذا يا عبود؟ ان شاء الله يا رب نعذبه يا رب يا رب. عبود شو ال easy؟ ليو يواجه فينسنت يقترب. طريقة ليو، في طريقة ليو، ليو يواجه. شلون يعني؟ ما فهمت. ليو بيعذب. شو يعني فينسنت يقترب وليو يواجه؟ ما فهمت لهي. ولا لا ما حكوا الطريقة، المفروض حكوا الطريقة صح؟ انه كيف ليو حيهجم وكيف فينسنت حيقترب. طيب انت شو رايك، فينسنت ولا ليو؟ بس ليو، ليو بيعذب يا وسام. طب شي مرة والله فينسنت هي مشكلته ما بيض. يلا رخويات. يلا ليو ليو. طيب مع انه والله فينسنت لازم، لانه فينسنت هو اللي قتل له اخوه، اما ليو بس اتهمه يعني بجريمة قتل. طيب بس نلطشه وسام يعني، نعذبه ولا انه نقتله؟ ايوه هيك فقع راسه. كنت عم تفكر انه حتقدر تهرب؟ قال له خليك relax يعني، ظبط لي امورك. خلاص انا وثقت فيك وانت كلب. الله على المترجم العبود. الله عليك. بقول له انت هون عشان ال diamond، خذها. الله خلص انا ما حترجم اليوم. اليوم دور عبود. لعبتي لعبتي اليوم، المترجم عبود معكم. يا اخي فجر لي راسه، بلا diamond بلا 10 على الشجرة. تعمليش حالك مسكين. ليش حاسس انه في غدرة بالموضوع؟ حاسس في فرد، وانا حاسس في فرد بالخزنة. ليكو. Yep yep والله اني ذكي. والله محمر زي الجوهرة شكلها او ال اخ. Let him go. Let him go. وسام انا ايمك ايمك، قول لي وين اتحرك. لا تتحرك لا تتحرك. حاول نروح على اليسار. بالعكس بالعكس بالعكس. لا لا هون هون هون، هاي بدفع شغله، بدفع شغله وسام، لما ادفعه بالطخ. يلا طيب يلا. جبته برقبته، برقبته جبته. تعال علي. اخ شلون بوقف وهو مطخوخ برقبته؟ قوص خلينا افجر راسه، اسمح لي وسام. خلاص روح انا وياك ما نفجره. ايه والله لو انه ما ادري ايه sniper براسه، shotgun براسه. ايوه في المسبح توقع يا ايوه. هي نهاية كل واحد. كلب. ايوه كلب كلب كلب. ونط عليه حركة ريمستيريو، نط عليه من هون. لا خلاص مات. اوه الشرطة. شرطة مين؟ ما في شرطة. اجت جماعته. والله شكلها هلا بدنا نقبعها sprint يا عبود. والله يا عبود بدنا نقبعها sprint. يلا اوه اعطونا دراجة. Please اعطونا دراجة. اذهب يلا مشينا، السلام عليكم. روحوا وسام. والله شكلها هلا بدها تصير مطاردة العمر. يلا روح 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 روح. ايش صار؟ بدهم يجهزوا المشهد الجاي. يلا السلام عليكم. يلا هروب يا عبود هروب. شو هالميتورات؟ عندي مين فوق مين تحت؟ انا وين؟ انت تحت. انا تحت. يلا السلام عليكم. Okay زيادة السرعة. هي انها تمشي بس الفكرة. الله. لك الاخا. سبقتني يا كلب. عيب عليك، انا هون ملك المليارات. ايه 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 شقوني وسام. والله لا بعدت بعدت. كثير بعيد عني انت؟ لا لا لا. شايفني؟ عم يوصل لي. الله سبقني. تعال اقول ولك. اي الموضوع شقوك. انا هيك لما كنت ورا يا وسام شقوني شق. لا لا ما شقوني، انا ما بخليهم يصيبوني حتى. والله شقوني. متى انا بعيد عنك. اخ انا ماشي عكس، حس حالي مشيت عكس وسام. كانوا قالوا لك انك ماشي عكس المفروض. لا ايوه شقوني شقوني لاني ماشي عكس. شوف السيارة عبود صار له معيدنا اليوم 7 مرات. ايش بساوي يا وسام؟ ضعت في الطريق، 16 سيارة لاحقين. اي عليك بالجسر، عليك بالجسر، هروب. انا ماشي عكس، ماشي عكس. يلا بلعب يا اخي الطريق عندي صعبة. طب شوف شوف وقول لي وين اروح. دغري. اشوف وقول لي وين اروح. دغري. ايش دغري؟ ايش دغري؟ ها وين اروح؟ دغري امشي. اخ وقفت انا بالعكس. ليك يمين رحت ولا. طب ما مبين الدغري يا عبود، عبود مبين الطريق. طب ما انا هون متت يا وسام، ما انا هون متت. عبود noob بكل شيء. ما انا هون متت. ها انت لا تفتل الفكرة، بس لا تفتل. لا انت هربت. okay انا هربت. شلون انا هربت يعني؟ انا وراي سيارة. اللي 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 يا حركتي ولا هيك اعطيتها. روح يا ابوي. صرت بالمستنقع انا هون. طريقك اضبط يا اخي. نق علي، نق علي، لحقتني سيارة، نق علي. هي قزبة شقيتني. يلا السلام. اخ انت قدامي ولا فلوس؟ يلا السلام عليكم. شلون صرت قدامك انا؟ كل واحد كان ماشي الطريق. متت متت وسام، انا ميت. شلون سبقتني طيب؟ ما ادري. وقفوا shooting. قال لك لا تخاف عم يرولدو. كمل. اي اي اوه انا ما بعرف طريقي صح، ما بعرف طريقي صح انا. لا طريقي صح. مرعونا يا عبود. صرت قدامك انا. اوه اخذت طريق مختصر انا. متت انا، متت ولا لا؟ ولا شو؟ لا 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 ما متت انا. هلا ما ادري وين رحت. اذا حدا حيموت انا حموت. انا رحت مكان ما حدا شايفني فيه. لا بس انا اموري تمام، اموري تمام. روح خليك مكمل. ولا اوه علقت انت يا وسام. تعال ساعدني، تعال ساعدني، تعال. بنزين. اطلع اخوي اطلع. روح اخوي عامر روح، انا عندي الموضوع. اطلع اخوي، طخ طخ اخوي. اعطوني رشاش، اعطوني رشاش. انعكست الادوار ولا؟ من قبل انا كنت عم سوق وانت عم شو اسمه. انا مركز تركيز قلب. انا عم حاول فجر لهم السيارة، بس يمكن لازم focus عليهم اني اقتلهم هن. يمكن ما عم بستحكم اصيبهم حتى. جابوا سيارة ثانية. انت وسام وسام قدامنا قدامنا. ما بقدر افتل لقدام، بس لورا ولا لا. ليك هون هي طيارتنا، طيارتنا روح. اجت الانقاذ. شلت؟ داعس والله داعس. وسام طخ ورا يا ريتا. ما خلوني، ما خلوني. روح اقمص. تعال انت. لا اله الا الله. خلاص يلا بيعوا بيعوا بيعوا. نط اعطيها. الله عليك. حلوة دي. اي والله توتر. ايش؟ لا لا ماشي. That was close. You okay? Yeah, I'm fine. ايش؟ Hey Emily, great flying. You guys are crazy. والله هالإيميلي شي مرتبة والله. والله بس شقيناه والله وطلعنا زي السلام عليكم. You're not gonna hear me say this often, but thanks. حلو. You too, Leo. شو قال له؟ قال له ما حتسمع مني بقول هالكلمة كثير، بس شكرا. You know what? I think I'm gonna write that انه letter to بحياته ما Carol. شكر لا هي. It's a great idea. Hey, بده Emily, يرجع لكارل. بده يكتب لها رسالة. Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? فايق ورايق. Not كتب لها really. رسالة لحبيبته وقال لها انه All right then. بعتذر او شيء قصة، ما بعرف شو يكتب لها. مرته مش حبيبته كانت اخر مرة. مرته يعني. ما ادري. لا بس والله حلوة اخر شيء المطاردة هاي، فان ديزل محسوبك. كتب لها عزيزتي كارلو. كارلو اسمه؟ ليو يحب. كارل والله ما اظن شو اسمه. كارلو كارل كارل. والله ما ادري شو اسمه، تحسين. ني. طب انا وين نزلوني على البحر يعني ولا وين؟ لا المفروض نايم انت، اخذ قيلولة. ولا نايم انا؟ والله اني ذكي انا. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. ب 10 دقايق What's Leo حنوصل. up to? راح نهبط. Sleeping. About time to wake him up then. لازم تفيق يا عبود، عبود فيق. Are you okay, Vincent? والله تعبان لك تعبان. في حاجتك نوم. Yeah. كان I'm fine. ينزل هسه بيطلع كله حلم. Leo. What? شو نومك خفيف؟ وقت هيك الواحد We there yet? على السريع. يعني انا بالحقيقة لو تقول لي عبود على السريع اقول لك what. مزبوط. لا بسرعة. what يعني مو شو what. وين هبطنا طيب؟ رجعنا على مدينة مرتك. والله مدري، يمكن هو محل ما اقلعنا. لا مو محل ما اقلعنا، مدري. هبطنا المهم بسلام وامان ونهاية. بس مطار يعني ما دام طريق. بس خلص خلصنا اللعبة، نهاية؟ ختمناها اكيد. خلاص؟ خلاص؟ شو؟ هلا شرطة. شرطة يا حبيبي. ايوه شرطة يا حبيبي. ايميلي هي مش شركة معه. شو بلعنا ولا شو؟ اوه والله شكله. ايوه ايميلي معهم؟ والله هيك شكله. لكن الشرطة شلون عرفوا انه احنا هون؟ طب انا لسه صاحي من النوم. عادي صحصح مضبوط. ليك ايميلي معهم. اوه والله انها كلبة. والله ايميلي شكلها هي اخ علي. النسوان لا توثق في النسوان. حياتك لا توثق بمرة. لازم مرجلة مرجلة بس لازم. اي والله. Everybody stand down. كلياتكم نزلوا اسلحتكم. قال له سلمية. يلا طلعونا، قتلنا واحد كلب ترى في المكسيك. سامحونا. حلو اخذنا جوهرة شرف وهذا جبناها لهي. ما ادري شكله هاي كلبة. والله كلبة كلبة شكلها. Here you go. Good job, Vincent. قول له انت كلب؟ I'm sorry. ولا حمار؟ الا ولا حمار؟ ولا بهيمة؟ طيب ليش عم تسبني انا شو دخلني؟ يا كلب. لا بس هي خنزرة خنزرة هي. هي رجعونا لقصة شو هي؟ تم فقد الاتصال باللاعب الآخر، تحقق من إعدادات الإنترنت وحاول مرة أخرى. بس والله إنك خنزير يا وسام يا كلب. أنت والله. الخنزير. يا والله إنك يا أخي. طيب أنا شو دخلني؟ يا زلمة شفتني ماشي مع أولادي وحالتي حالي ومرتي، أنت عينك على مرتي، أنا عارفك يا خنزير. أيوه هي هي. هلا هون مو وقت انت ولا الشاب. هي رجعونا لقصة وقت عطول الجوهرة يمكن ما؟ يعني مش انت هذا مزبوط. هي هون وقت قتلوا لهاد. هاد اخوه لها فينسنت ولا؟ في ناس بتراقب. بيكون هاد هو اخوه لفينسنت، مشان هيك كان بده يقتل هارفي. اللي قتلته انت او اللي قتله هارفي يعني. ما بعرف. لا هذاك ما مات، فينسنت اللي مع فينسنت قتل. لا خلص خلطنا ميزات. هي هذا انت يا كلب. وين لك؟ هذا اللي مسكنا. ولا هذا اللي حاطين صورة عليه قصدك انا؟ هذا هذا انت يا كلب. جاي نشوف. انت هاي سوالفك يا كلب يا خنزير. اي بالله، بس هيك بس بدون السكسوكة، بس بشوارب. I'm not trusting nobody, my friend. يا كلب شرطي يعني؟ هيك شكلي، شكلي انا شرطي. What do you think? هي هون نفس القصة وقت قتلوا له. بظن هذا هو اخوه، اخي يعني. هذا ما مات، هذا هرب يا وسام. ولا مات؟ مات، قتلوه. هذا قوصوا هارفي وقت هذيك المرة. طيب بس ليه بيراقبوا فيه يعني ما دام هو هون؟ ما هنش يعني يمسكوا له هارفي يمكن او شيء، ما بعرف. Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! هي هون وقت هرب هارفي، هون اجيت انا. انا مغيب. هذا اخوه. ما هذا اللي عم بحكي انا صار لي من الصبح يا عبود. ايوه هلا فهمنا السيرة. والله قصة حزينة يا عبود. You're in big trouble, you understand? يا كلب يا وسام. قصة حزينة والله يا عبود. طب أنا شو علي؟ والله ما أدري شو عليك. Where's Harvey? Where's the black ليكون عرفانين إنه أنت، فاكرين إنه أنت إلك شيء يعني بالموضوع. طب كان ما رحت معك أقتل هارفي. Funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on the street corner? What are you, أنت ما كنت محبوس وهارب معي يا خنزير. تحس عبود انه انا ذاك اللي كنت. والله انك كلب يا اخي، يا اخي انا شو دخلني على فينسنت الكلب، انا ما دخلني. طلع يا عم شوف يعني. طب هارفي قتل لي اخي يا زلمة، يعني انه لازم انتقم. انا مال امي بهارفي يا زلمة، اقتله انت، انا مال امي. هارفي شريكك. I know. There's only one option now. هارفي شريكك، لازم تدفع الثمن. ما حدا قال لك تشتغل معه، ما حدا قال لك تشتغل مع هارفي. خليتك تلعب مع ابني وحالتك حالة. ما حدا قال لك تشتغل مع هارفي، انت بتشتغل مع واحد حرامي. You better sit this one out. Gary was my brother. شايف شلون جاري هذا اخي. And he's dead because of me. خرا عليك وعليه. I put him in that situation. I need to do this and you know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. انت تحت الاعتقال. It's over. It's over. رح نمسكك هلا على السجن ونرجعك. يا كلب. والله انت بتقاوم. تعاولا تعاولا تعال عن عرض والله بطخك. والله طخه طخه. انا ما بقدر، انا ما بقدر اسوي شيء. في خلي بقدر احاكيك. Take it easy يا ليو. Take it easy. اقلب لي وجهك، اقلب لي. بدك تروح على السيارة، بدك تروح بدك تروح على السيارة يا noob، حاط لك اشارة على السيارة، روح عليها. روح على السيارة يا noob. اي وي لا اشكم شق. اطلع بالسيارة حاج طلعي. كلب والله الا اشقك. انا ايش علي؟ I fucking trusted you, Vincent. الو. You need to calm down. Calm down. سامعني يا ابو؟ Are you serious? Look, I know you're angry. روح Angry. You haven't seen me angry yet. You backstabbing pig. سامعني انت؟ Just calm down. والله الا Just shut the fuck up. Leo, please. This is insane. I understand you're angry, but you got to realize that it's over. روح روح توكل كلب. انا ايش علي يا ابو؟ ارحمني. اضطريت والله بقلب اقلب السيارة، اقلبها اقلبها. روح انقل انت كمان. ما بتعرف تسوق كمان، ما بتعرف تسوق. بدي اقتلك، بدي اقتلك. اقلع. اقعد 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 اقعد. لا شو صار هلا؟ روح انقلع، اموت انا وياك يا ما انحبس كلب. وين انا؟ تحت المي. عبود ساعدني انا شريكك. شريك خالتي انت، انقلع. ساعدني عبود انا شريكك، لولاي ما بتقدر تهرب. انقلع. هاي قارب، هاي قارب. تعال لك ما بقدر اهرب. تعال ساعدني. انقلع. يلا روح روح عبود ساعدني. اخ عبود انقذني عبود. اضربه. لا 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 لا، انا بتيجي طيارة بتساعدني بلا منيتك. هاي الكلبة هاي كمان. انا برجيك يا ليو، انا برجيك يا ليو، غير بايدي ما حنزلك قاربك. كلب انت يا وسام. You need him alive. You need him alive. والله غير فجرك. وينك انت؟ ما عاد شفتك. تعال ولك. لك تعال عبود، لا تعذبنا عبود. ايمك وبعرفه يا noob، ايمك وبعرفه. عبود لا تعذبنا. اخ لا تعذبنا يا عبود، تعال عندي. لك تعال، ما بتعرف تسوق هي. وينك انت؟ تعال هون. لك عبود لا تعذبني، تعال خلاص سلم حالك انت محاصر. يلا اوصل اوصل. وصلت وصلت. لك وين وصلت؟ خير على جسدي ما بتوصل. طب هي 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 انت بتدمج بسرعة. هي تعال تعال. طب ايه يعني اوصل للمالديف، انا للمالديف اوصل. تعال لا خلاص يا عبود. سام يا كلب. خلاص اهدى. خلاص يا عبود امرك محتوم، تعال سلم حالك وخلصنا. يا رب انك ما شفتوني. شفناك ليكني شايفك من عندي من هون. والله انك كلب يا وسام. غير بايدي ما بفوتك على السجن. الحقه نط. بتطخ علي يا كلب. نط الحقه يا فينسنت مرجل. والله لو بعرف كان خليتك تموت يا كلب. بدك تطخني؟ بدي طخك، بدي اقتلك، لكن شو؟ تعال تعال لك، تعال لي، تعال لي يا عبود، تعال لي. كلاب كلاب. عبود لا تعذبنا، سلم حالك. عبود سلم حالك. هسه بطلع انا مكمبر هون. بهرب بالطيارة. صح قول لي. لا مو معقول، مستحيل. هيك مكمبر هون. انقلعي طخها يا زلمة. Don't do anything stupid, Leo. انقلعي. Just go. ما بده يساوي لك، ما بده يقتلك. لا والله اني محترم يا زلمة. الرجال الرجال. This is between me and Vincent. Now get the hell out. حلو، صارت شغلة شخصية بيني وبينك يا عبود. رجل، لاني رجل مش زيها وزيك. الشغلة شخصية بيناتنا. عبود سلم حالك، نصيحة. Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't. شفت شلون؟ انا صار كل هالشي لانه هارفي قتل لي اخي. انا مالي. انا عم بظبط لك الامور بالسجن. What about your son, Alex? شو مشان اليكس يا عبود؟ Don't you mention his name. You don't get to mention his name. عبود ضد الرصاص. You piece of shit! عبود حقيت لك عبود. تعال تعال. الله صار حياة صحة فينسنت صحة ليو. طيب انزل لي، تعال تعال انزل لي. تعال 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 لك تعال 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 على تعال على ال med، تعال على ال med، تعال تعال على ال med لك تعال. خد الرصاص هذا معلم. تعال لي ولك. تعال احمر، تعال تعال حريمي وينك؟ ليكك هون. تعال حريمي تعال. تعال تعال طاولة معك. لك تعال. شو هاد اللي ستيته انت؟ قنبلة. وينك انت؟ فوق. عود. حاج تهرب لحريمي. وين صرت انت؟ وينك انت؟ تمام لك تمام، مثل ما شفتك يعني. عبود لا تطلع علي يا ليش ما تطلع؟ ممنوع؟ ما بنلتقي وجه بوجه يا وسام، ما بنلتقي، لا تحاول. مو معقول. بدي اجيبك. بيفتح هذا؟ ما بينفتح. غير ليجيك. تعال حريمي تعال. دمجك اعلى من دمجة غشاشين. تعال حريمي تعال. تعال حريمي تعال. طب ليه انت؟ اكيد ما بنلتقى. اكيد على الاغلب يعني. انا هبدت. اي بلا لا ليتنا بنلتقى. طيب تعال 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 انت تعال، انت تعال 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 لك تعال عندي تعال تعال ارجيك. رجال رجال ماكو رجال، ما ظل بهالزمن، ما ظل. وينك انت؟ تعال ما ظل. تعال لي تعال لي. your eyes بلا eyes بلا مايز. اي انت تحت، انا عم قوص فوق كنت. عبود لا تعذبني عبود، سلم حالك يا عبود. اي ليش انا ليش انا اللي دائما عم بنصاب يا اخي؟ ما قاعد اصحاب وخليت فيها اصحاب يا خنزير، يا خنزير خليت فيها اصحاب، انت خليت فيها اصحاب. عبود لحقت لك عبود، خليت فيها اصحاب. رح اخدرك عبود، عبود رح اخدرك. شراب يا زلمه عبود، اصحاب نحن، اصحاب عبود نحن اصحاب، لا تنسى الخبز والملح. حتخلص. عود يا زلمه عود، تعال لي لك. اقلب وجهك وانزل تحت. واحد كلب. تعال تعال تعال، عم تحكي علي هيك ظهري؟ كمبور يا اخي. طب ما انا فقعت وجهك. ايه دمجك ليش كثير عالي؟ طب انا بشيل هيد. قدامات. روح يا زلمه. هي كبيت لك سلاحك ولا سلاح يا مدري سلاحنا. كلب يا زلمه انت. انا لما رحت على هاي الشخصيه عارف انه رجل من شكله. لك بلا رجل بلا هي. وين المرجله؟ المرجله. خذ هي. اخ يا اضربه يا اضربه يا زلمه. روب صد صاير لك شي قصه يا زلمه. بتذكرك حليب امك ما بلطشك بوكس. لا انا جبتك لمرتك وكتبتك رسالة. مرتي يا عبود، عندي مرة وبنت جديدة لسه ما بعرف شو اسمها حتى. يا خنزير ابلع. ذكرتك بحبيبتك او مرتك هي اللي حاط عيني عليها. اوه عشان مرتك شنعة جاي تضربني. الله انك كلب يا وسام. ابلع، ضايل لك ضربة. ابلع. ما بصير انا هيك حموت. طيب لانك خنزير، خنزير لازم يموت يا وسام. الخنزير اخ هاي بالكوع بتيجي قوية بالركبة. بالركبة. لا والله قوية هي، بس انا خلص ميت. تعرف شو انا بالاساس بطلع خليك تقتلني لو كانت هي هيك. لا لا جد يا اخي انا ما بستاهل ضل عايش يا اخي. اقلب اقلب كلب. والله والله عن جد ما بستاهل ضل عايش. لو كان انه في تحديد انه يا انا يا انت يقتل الثاني كنت خليك تقتلني، بس شكل القصة انه لازم انا اموت. لا بجوز لو كان aim ك احسن كان قتلتني يا وسام، ما ادري كان اختلفت النهاية يمكن. ما اتوقع، ما اظن. على الاغلب لانه يعني شوف health ك قليل. ايوه والله روح روح خذ السلاح انت ما حعرف. لانك كلب ما بتستاهل. طلعت زي هيك الحكي صح. لانك كلب ما بتستاهل. والله والله هذا ما بيستاهل، والله ما بيستاهل ضل عايش. روح اقتلني، روح صوب قوس، لا تخطئ هدفك. لك روح انا معك. لا لا وسام لا حرام برضه صعبة هذا. لك والله ما بيستاهل. طعنة كلب طعنة يعني. الظهر. اخ ترجع. والله انك كلب، تعال والله انك كلب. روح قوس لا تخاف، عطية بنص قلبه. روح قوس. والله انك كلب. هي هي خلص، الكلب ما لازم يعيش. غدار لانك، مع انه انا المجرم. احكي عنه يا اخي، انا شو دخلني احكي عنه لفنسنت؟ ما هي شخصيتك لانك كلب. انت نقيت هداك، انا كنت نقيت تبعك، الشخصية تبعك. خلي شرطتك تيجي تفزع لك، يلا. خليه يموت مثل الكلب. شخصيتي هي بس يعني ما بيستاهل. بس والله انه كلب. شوف تاعي ما حيقتلك لانه كان في بيننا خبز وملح. كان في بيننا خبز وملح يا وسام. اخ بس اخ. اعطيها لمرتك. والله شكله خنزير انت. مع انه مسكين شكله بس كلب. My letter to Carol. عم يقول له انه اعطيها هي لمرتك. امسك. متت؟ والله شكله. والله متت يا وسام. والله هيك شكله خلاص، موتة الكلب والله الاسود. مع انه مسكين والله كمان، بس غدر غدر لانه مش زلمه. والله يا عبود اللي بيغدر ما له مكان. مثل شلون هارفي غدرك وقتلناه، انا غدرتك ومتت. خلص انت اللي عشت. بس بظن انه هيك القصة هي بالاساس. ما بعرف، ما عمري حضرتها. بس والله بحزن، بس تستاهل يا وسام. مو ولا هيك بقول. هلا انت رجعت لحياتك الطبيعية. هلا كنت راح تقتلني بدون ولا بدون شفقة. رمشة عين كنت راح تقتلني ولا تسجنني. اي والله بيستاهل، بيستاهل. مو انا بستاهل، فينسنت اللي بيستاهل، انا ما دخلني. والله انت وياه. شو طلع لك داني؟ طلع لي لحية. كبرت. طلع لي لحية. كبرت كبرت. عقبال يطلع لي لحية بالحقيقة. شو؟ لا هيك التخلي؟ بيتك صح؟ هذا بيتي المفروض، ايه بس تتخلى هيك ما تعطيها الرسالة؟ طيب ابنك هذاك، ابنك ورا، ابنك ورا. ابني ولا؟ ما شفت حدا، ما بعرف انت. مدري، بنت انت جبت. مزبوط. لا تتخلى وما تعطيها الرسالة. والله تسلمها بس عشان الصداقة، بس والله بس عشان الصداقة يا وسام. وحش. بس عشان الخبز والملح اللي بيني وبينك. تخيل هسه انت تفتح لي الباب. لك surprise. هاي مش بعد زمان، هاي بنتك لسه صغيرة. فورا. بس شلون طلعت دانك هيك على السريع؟ بجوز بالسجن كانوا يحلقوا له اياها. حلو العيد. بس والله بحزن بس كلب. انا I just want to say that I'm so sorry. انا بس بدي اقول لك انه كثير اسف. I'm sorry for the broken promises. انا اسف لاني كسرت الوعد. Not being there when you needed me. انه اكون عند موجود بس بدك تحتاجيني. Being the man you fell in love with. انا اسف لاني ما كنت الرجل اللي انت كنت اللي انت حبيتيه. شلون هيك ترجمة سريع انا؟ From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. ما بدي ضيع ولا ثانية معي مع بنتي. I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever. بحكي عن ابوته وهيك. ايه انه ما بدي ضيع الوقت، بدي دائما اكون معك انت وبنتنا ومدري شو هيك شيء يعني. مسكين تاعك بس كلب كمان. حركة كلب اللي سواها. ليه غدر؟ غدار. تعرفوا الكلب المسكين هو ساعدتك وهربتك وكم مرة متت وعدت عشانك يا كلب. آخر حلقة، هاي الحلقة أنت متت أكثر مني. أنا ما متت ولا موت، ولا موت. طيب بس أنت كلب. ما اختلفنا. مو أنا، فينسنت حدد. هي ابنك. Hey buddy. Hi. شكلك انت رجعت على البيت و... Hey. Linda. Are you guys ready to leave? جاهزين لنروح؟ Are you sure no one was following you? Yeah, we're fine. Let's just get going. بدكم تهربوا شكلكم. I am. I'm fine. شكلها مش بعد بفترة يا وسام، يعني بعد شهر شهرين، يعني ما طولت كثير. بس انه مش بنفس اللحظة كمان. هذا انا. ما والله لازم قتلتها هاي الكلبة وهذا الكلب. لا هدول قول مالك شو اسمه كثير، بس لا فينسنت هاي غدرت. شو هاي؟ مرتك هاي. لا شو هاي اللي اعطاها؟ علم لما يموت جنود بعطوهم هيك يعني. من جد اول مرة بسمع فيها. انا هبدتها. والله حزني بس. بس بيستاهل. Aim. Fire. Aim. Fire. Aim. Fire. خلاص. هي شو رصاصة زيادة هي؟ شيل ايدك ولا حمار. خلاص ما عاد في زلمة وراها بيقدر يحط ايده. يا ليو. خلاص. بس والله هذا بيستاهل انه يعيش اكثر يا وسام، مع انه هذا مجرم او يعني هيك. وانا هيك بس هذا بيستاهل يعيش، هذا. انا هيك برايي، لانه هذاك خاين يعتبر قد ما كان يعني. حتى لو كان شرطي يعني وهيك، بس بيستاهل يموت. بين انه صاحبي، طب من قبل لا تبين انك صاحبي. عشان هيك بالسجن كنت اقول لك لا تقرب علي وانت بدك تقرب. وعاشوا في حياة سعيدة بثبات ونبات. خلصت القصة. It's the end. شو رأيك بالنهاية؟ شو رأيك باللعبة بشكل عام يا عبود؟ والله حلوة بس انت كلب. يا اخي عجل يعني انت، انا ما دخلني هاد فينسنت يا اخي. انت وفينسنت تبعك. لانه انت لازم قول علمته الرجولة يا وسام. قديش تعطيه ل 10؟ برجع انا الرجولة، شفت كيف على السريع لما شفت هذا شكله رجل قلت انا اللي على اليمين. لك انا كنت اخذ اللي على اليمين، شفته رجل اكثر من هذا، بس انت سبقتني، شو بساوي؟ انت كلب يا وسام، والله انت كلب. قول فينسنت يا اخي، انا ما لي علاقة. بس انت كلب. لا بس والله انه كلب، يعني ما يعمل زيك يا اخي، حتى لو شو ما كنت انت ما بصير تقلب علي. مزبوط، انا اتفق يعني بهي اتفق. لو اني مكانه بقلب على الشرطية ومش بقتلها، بغيبها، بخلي هذا يهرب، خلص بعمل حالي اهبل انه هو اللي غيبنا. ممكن. شو ما في رجال، والله ما في رجال في الدنيا. اتفق معك. خلص. بس كيف اللعبة بشكل عام يعني؟ لا والله حلوة صراحة. ممتعة. صراحة انا استمتعت فيها يعني. ممتعة يعني بتحسها اللعبة مش الصعبة ولا السهلة، بس بتخليك تستمتع. انه القصة ال story تبعها حلو. ما فيها الصعوبة هاي اللي كثير قوية، وما فيها سهولة برضه. قديش تعطي لعبة؟ لعبة خفيفة لطيفة. هسا القصة حلوة، بس مثلا في اشياء ما ضبطوها، ال shooting، القصص هاي منها ولا نقيمها ولا لا؟ بدك تحط كل شيء، بدك تحط انه ال shooting كقصة ككل شيء. بشكل عام اللعبة كلها كلعبة قصة يعني. هي لعبة قصة. 7، لانه في العاب احلى منها قصة. بالضبط. بس قصتها حلوة، 7 هيك، 7.5. تمام، انا بعطيها 7، بين 7 وال8 يعني، كقصة حلوة. نهايتها كانت حزينة كمان. بالضبط، يعني لو نهايتها مثلا غير سووها بطريقة ما لو هربنا وخلص إيه. يعني لا بحس، بس انه حلو يكون نهايتها حزينة. ما بعرف هلا النهاية يعني، بس مدري ما بعرف. انا النهاية اللي تخليك تتأسف بحبها، تعجبني. هلا هي النهاية حلوة يعني بس مؤثرة على اللاعبين، يعني على اللاعبين بتضايقوا، خاصة انت فينسنت، خاصة انا ليو. انا بحس حالي كلب وانت تحس حالك انه في انغدرت. وبحس حالي كلب اني قتلتك، بس تستاهل. This is a life my brother. Yep. This is a life. انت خاين وانا انت خاين ما اريدك. وانتوا قولوا لنا شو رايكم باللعبة، عجبتكم ولا ما عجبتكم؟ قيموا لنا اياها هيك. ايوه نفس الشيء، التقييمات سوي هيك 7 7. قيموا لنا اياهم بالتعليقات اللعبة، ارجونا شو رايكم. طب انت قديش تقييمك؟ قلت لك تقييمي بين 7 وال8 كمان قلت لك. بس هن لو مزبطين ال shooting وهيك كنت بعطيه اكثر من 8 بصراحة. ال shooting، الجرافيك، لا ال graphics مناسب. بس يعني مناسب. مثلا تاثير الطلقة على الشخص. ايوه هي شغلات، ايوه لانه بالاساس هي ما لها لعبه shooting، يعني ما لها shoot، ما لها يعني اختصاص، هي لعبه story هي بالنهاية. كتعاون. ايوه لعبه تعاونية حلوة. فاكتبوا لنا مثل ما قلت لكم، اكتبوا لنا رايكم بالتعليقات باللعبة، واذا عجبكم هيك العاب تختيم انا وعبود نختم كمان لعبه ثانية، اكتبوا لنا اسماء العاب كمان نحاول نختمها مع بعض. Yep. وبس لهون بتكون خلصت سلسلتنا ب A Way Out، ان شاء الله تكون عجبتكم، بنشوفكم بسلاسل تانية، انتظرونا. سلام. See ya.